السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم جميعا؟ يا رب تكونوا بخير. بصوا احنا كده في مرسى مطروح، كنا في زيارة عائلية يعني بنعمل واجب. ف يعني جيت كده بالصدفة، يعني وقت وهرجع على طول في نفس اليوم، فقلت برضو ايه اصور لكم كده منطقة التطوير بقت عاملة ازاي. بصوا احنا كده في منطقة البوسيت، خلاص كل دي بقى منطقة البوسيت اهو، وجلاتي عزة، كل ده التطوير اهو. ده كافيتيريا فريسكا اهو. بصوا يا جماعة، هي المفروض ان اللي ماسك التطوير دول 3 شركات على حد ما احنا سئلنا، والمعلومات الله اعلم بقى مدى صحتها يعني. بس احنا لما اتكلمنا مع الباشمهندس من المباشمهندسين اللي كانوا واقفين في الموقع، دول 3 شركات. دول 3 شركات ماسكين الموقع، هم اللي هيسلموه، واخر ميعاد للتسليم على 25/5. لازم يسلموه قبل الميعاد ده. واخر منطقة ليهم في التطوير عند فيلا المحافظ. تمام. هتبقى عبارة عن كذا ممشى. التطوير هيبقى عبارة عن كذا ممشى، وهيبقى فيه شواطئ خاصة بفلوس، وهيبقى فيه كافيتريات ومطاعم. خلاص. بصوا ده هناك اهو مسجد العوام. كل دي منطقة التطوير، طبعا هي تعتبر اهم واحسن منطقة كلها في مرسى مطروح، فعشان كده هم بدأوا التطوير بيها. تمام. بصوا اهي، كل بقى شايفين الدايرة اللي هم عاملينها دي كل المية اللي في النص دي هتتردم، يعني كل ده هيتردم زي ما كانوا كده عاملين في اسكندرية، عشان يوسعوا كمان العربيات دي مثلا كانت حارة رايحة وحارة جاية، حارة واحدة للعربيات اللي رايحة وحارة واحدة للعربيات اللي جاية. لأ، هيتم بقى توسعة الرصيف ده كله، عشان يعملوا تقريبا من حارتين ل3 حارات رايح، وبرضه وكذلك برضه في اللي جاي. تمام. فهتبقى أحسن بكتير بصراحة. أنا شايفة إن التطوير حاجة كويسة جدا بصراحة، ومطروح كانت محتاجة الشغل ده من زمان. بصوا ده كشري مصر اللي احنا كنا مصورين فيه في العيد السنة اللي فاتت، واللي هناك ده فندق المشير احمد بدوي اللي كنا مصورين فيه برضو السنه اللي فاتت، وقلت فيه ان هو شاطئ سيء وكده ومش عارفه ايه. كل ده اتشال خلاص بقى. وهيبقى فيه تطويرات جميله جدا. بصوا طبعا فكره ان هما هيسلموا هتصيفوا ولا مش هتصيفوا. لا يا جماعه، في مصيف ان شاء الله السنه دي، يعني ده اللي انا اتاكدت منه من كلامي مع المهندسين بتوع المواقع. لا، في اكيد، لان هما ملتزمين بميعاد لازم يسلموا فيه. فلا الدنيا هتبقى مظبوطه لحد شهر 5. هما بيشتغلوا بالليل وبالنهار، يعني حتى برضه هنزل لكم في الفيديو في الاخر وهما بالليل وهما شغالين، فهما ما بيوقفوش شغل ما شاء الله، يعني ربنا يجعلها سهله على ايديهم. فان شاء الله اطمنوا، اي حد ناوي جاي مطروح او بيحجز وبيقسط من الشتاء فلوس المصيف بتاعه، فلا اطمن، الدنيا هتبقى خلصانه وهتبقى كويسه جدا جدا. كده كده هم مهتمين طبعا بالحته دي، لانها امتداد البوسيت بقى وشاطئ غزاله والقوات البحريه والقوات الجويه، فالمنطقه دي كلها يعني منطقه اهتمام اصلا للمحافظه. بصوا في حاجة برضو تانية عايزة اقولها لكم، ان هم عاملين بيارات للصرف. تمام. على امتداد بقى، يعني بصوا شايفين الخط ده كله، كل كام متر كده عاملين ايه بتاع ده صرف مواسير كبيرة جامدة، عشان ما يبقاش فيه صرف على البحر، ودي حاجة كويسة جدا. ربنا يا رب يوفقهم ويجعلهم سهل عليهم.